اللي ما عنده نيجيريا وما عمرو لبس ليها المايو ديالها، لبس ليها المايو ديالها. اللي ما عمرو عرف لاغوس فين كانت ولا تيقلب اليوم وشحال من نسمه في نيجيريا وشنو هي العملة نيجيريا وشنو. شوف هذاك الكيد في النحر، كيدهم في نحورهم. الله سبحانه وتعالى كبير. اللي كلا والطعام والملح ديال هذه البلاد غيوحل لكم في الركابي. فحسام حسن تيقول لهم العرب ديال افريقيا ما كيبغيوناش، ونحن اكبر دولة واقوى دولة، ما قالش كرويا، اقوى دولة واحسن دولة كرويا، وعندنا تاريخ ديال افريقيا وعندنا 7 الالقاب، وحتى واحد ما غيوصلنا. داك الخيخ اللي عنده جبد. وكنتوجه للجماهير ديال اكادير، بيني وبينكم بقى فيا الحال تشجعتوا داك السيد، ماشي المنتخب المصري، هذاك السيد بالذات. واحد الغل شي داكشي ديال المهادنه وداكشي بانني كنبغيكم، داكشي اللي عندي اليوم كنخرجوه انا كنقولوا لخوتي المغاربة قبلوه مني بحال هكا. اللي في ذاتي تنقولوا لكم غرام ما يستاهلش هذاك التناصر ولا تساندو، بدليل النهار اللي شجعتوا البنين او شي، شوف شنو دار لكم اللوغو وهذا الشيء، كان خصو يتوقف هذاك، ما كانش خصو يوصل الماتش. رقم 2 و3 ما وصلتيش لل poteau اليوم ديال المنتخب السينيغالي، zéro tir. الماتش سالون تعطل عند ميندي داير كرسي، الحارس ميندي داير كرسي. ما نخسر عليك 3 دقائق، بغيت نخسر عليك حيت ما باقيش ندوي عليك كاع، ما باقيش نهضر عليك، لان هذاك قبل الكان قال لك غادي نمشي نلعب مع الركراكي وغنحيد الكان للركراكي في المغرب، وغنولي عندك عقده من نور الدين النيبت. ما عمرك ربحتينا انت كاع السيزو، ديتي Coupe d'Afrique 1998 وما عمرك غتنسى السيزو ديال من؟ ديال السي حجي. وما عمرك غتنسى شنو؟ ما عمرك غتنسى القنبوله ديال حجي في مولاي عبد الله، وما عمرك غتنسى باصير.